سلام، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نبداو الوصفة تاع اليوم اللي هي hachis parmentier. المكونات: viande hachée، بطاطا، بصل مقطع رقيق، زبده، فلفل كحل، فروماج والملح. نبداو نغليو الماء تاعنا، نزيدو لها الملح ونرميو فيه البطاطا تاعنا طيب. في مقلة ندير الزيت، ندير فيها البصل تاعنا يتقلى، نديرو الملح، بعد ما تقلالي البصل تاعي نرمي ال viande hachée. نضيفوا له مغرف صغيرة تاع فلفل كحل، ونخليوه يطيب. هنا بعد ما طابت لي البطاطا تاعي نرحيها بالفرشيطه. انا ما نحبش نستعمل البغا، ما نحبهاش تكون جارية بزاف، نستعمل هاد الطريقة باش كي نديرها في ال plat تاعي ما تجيش جارية وتجي شاده روحها. اللي تحب تستعمل ال bras تستعمل ال bras. هكا حتى نكمل الكمية تاع البطاطا تاعي. نجيب طنجره ندير فيها البطاطا اللي رحيتها، نضيف لها الفرماج، نزيدو نضيفو لها مغرف زبدة، ونزيدو نضيفو لها شوية حليب. ما تكتروش الحليب باش ما تجيكمش جارية. نجيب ال plat تاعي ندير فيها الطبقة الاولى تاع la purée، نديرو ال viande hachée تاعنا، ونزيدو طبقه ثانية تاع la purée. اللي تحب تزيد لها من الفوق الجبن المبشور تزيد لها، انايا نحمرها كيما راهي. نديروها في ال four باش طيب 4 ساعة من التحت و4 ساعة من الفوق. هنا بعد ما تحمرت لي، ان شاء الله تعجبكم الوصفة، بالصحة والراحة.